هذا البرنامج يقدم لكم برعاية أوريدو. أوريدو ديما معكم. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور حلاوة الدنيا. اروح نوريك فيسبوك بيت تاع البارح شحال. رونالدو عنده الكرة، رونالدو يتقدم، رونالدو يراوغ. مالو؟ حبس الانترنت في بالي. اروح انا عندي فيسبوك illimité. ديما فيسبوك في رمضان عند أوريدو، الفيسبوك illimité ب50 دينار برك. استفاد من زوج سوايع فيسبوك illimité وكل الانترنت. واليوتيوب. ايه. جوجل. ايه. عندك كل شيء. كلش. أوريدو ديما معكم. دنيا حلوة كسكور، دنيا حلوة كسكور. دنيا حلوة كسكور. سكور حلاوة الدنيا. والآن اكتشفوا التشكيلة الجديدة لسكور سيفيتال. وش راكي؟ جربتي اريال جل مركز الجديد؟ لا، على خاطر جل اقتصادي بالنسبة ليا. اروح نشوفوا تحدي قرعه وحده، قرعه ديال الجل مخفف مع قرعه ديال اريال، شكون فيهم راح يغسل اكثر؟ وشنو هذا؟ الجل مخفف خلاص، لكن قرعه نتاع اريال مازالها ما خلصتش. قرعه واحدة نتاع اريال المركز راح تبقى مده مساوية لقرعه ونص تاع السائل المخفف. اريال ينظف كمية ملابس اكبر وبنظافه احسن. راهو اقتصادي، راني رايحة نبدل. اريال احسن جل ينحي لنا البقع في غسله واحدة. راهي بدات، راهي بدات، راهي بدات، راهي بدات. درنا حكاية بين اثنين، زعما خطنا بين هذه البنية، الفال والحنة في اليدين، الخطبة والسهرة عائلية. شرطها الدار ومصروفها بالملايين، ذهب وجوهر وتحواس حلية، داروا سحور في القاطو جبنين، هاد الحالة وما راهيش عادية. جابوا الطالب ومعاه متفاهمين، ويما وبابا خايفين عليا. سامحوني يا الوالدين، زعافكم غالي عليا، انا وليدكم ام العين. هادي كاميرا مخفية. كيفاش؟ هادي كاميرا مخفية. هكذا دير فينا يا وليدي. ال complice تاعنا اليوم هو سالم جاهد المعروف بسالم قالك. راح يجي والديه اللي جابهم من تلمسان على اساس يحوس بهم في العاصمة، بصح يا درا واش راح يصرى كي يعرفوا باللي جا باش يخطب. هذه كاميرا مخفية. هذه البنية. سلام. مساء الخير مدام، كي راك؟ لاباس غالي؟ لاباس هيا؟ لاباس. مرحبا بك. يسلمك، راك غاية؟ لاباس انتوما غاية؟ لاباس، صحة بخير. مدام لاباس. الحاج مرحبا بك. لاباس. راك مليح؟ لاباس. انتوما غاية؟ لاباس. بخير، كيف هيا؟ هذا الفواياج. هذه لاباس. هذه البنيته تاعي. نعم. هذه غير هي. وهذه المدام. نعم. الله يسلمك. الله يسلمك. هاك الشتوى. الله يسلمك. الله يسلمك. يماك تشبه لك سالم فوتوكوبي. كيف كيف يا الله يبارك. تشبهوا. هو يشبه لها. هو يشبه. هو يشبه. هو يشبه. هو يشبه. كيف كيف. فهمتهم سالم؟ ها؟ فهمتهم. قلت لهم قلت لهم ايوا هكذا ماشي سهلة باش parce que جيت حتى لهنا باش زعما صراحة كي جيت هنا هذا وقلت لهم. هذا ما قلت لهم. هذا وقلت لهم. هذا وقلت لهم. ما كنت مخبي عليهم من الاول. ها؟ كنت مخبي عليهم. لا ما خبيتش. علاش حتى دوك باش تقول؟ سبحان الله، انا دوك انا والدي على بالي زعما مش ما غاديش تقولي لي لا وهذا. باش تقول لك لا. باش ما نبقاش ندخلهم في راسهم بقاو يخموا زعما ديرتهم انا. وانت خدام؟ نخدم واحد. واش تخدم؟ نخدم في التلفزيون فنان. دار ثاني في الفهامه بابا. دوكا راني في المنشار. قناة حصة واسمها المنشار في الشروق. ها. وين جاز هذا؟ جوز تلفزيون ولا في الانترنت. معليش حنا درك نقولوا لا لا شيخ، دوك انا المستوى تاعي كفنان. اسمع انا بصح كفنان. قلت لهم باللي متزوج. ها؟ قلت لهم باللي متزوج. ها؟ متزوج. كيفاش هذه؟ متزوج؟ ايه متزوج. هذه ما قلتها ليش ساليه؟ قلت marié. متزوج. انا ما فهمتش هكذا. متزوج وعنده ولاد، انا ما بغيتش نضرب بنت الناس. لا، عندها متزوج. ولاد. اه عندها ولاد، متزوج وعندها انا قال لي طلقت. شوف. لا لا قلت لك marié، انا ما قلتش متزوج. قلت لي divorcé. انا قلت لك مازال divorcé. عندك؟ ها؟ مازالها عندها اللي عندك، انا ما بغيتش الاخر. كذبت عليا هكا. صاي انا ما بغيتش حتى اللبن. متزوج وعنده ولاد، صاي. معليش المرة الاولى خلاص، دوكا المرة ال deuxième حنا نعطوا لك les conditions ومن بعد نتفاهموا على المرة الاولى هذه. هيا صاي خلاص، اذا كان مرت على قابل صاي تبقى راسها وياها. هيا بابا حنا نبداو دوكا نبداو les conditions. هاكي تعرفي خير les conditions نحب نعطيهم لماما كي تدبر راسها. من 80 مليون الفوق. بس المستوى تاعنا يعني. 80 مليون. من 80 الفوق. ما احنا شفناك بلي فنان. ما كان نقول لكم الاولى على بالك. قد على 80 والصداق مليون. تاعي على بالك شحال ثاني؟ ها؟ 80 وكان 70. non. ساهل هذيك ومن بعد الصداق على بالك شحال؟ الصداق هو 80 مليون هو. لا ال parrain وحده سي سالم. لا ب 80 مليون. المهر هذا الصداق وحده. المهر هذا غير 80 مليون غير ال parrain. هذا المهر. 80 parrain هذه وحده. هذيك وحدها. 80 زعما تاع هذه الصداق. ولا 40 هذه الصداق. صافي 120 مليون. 120. انا كل يوم استقبلت. نحكوا على العرس. جرد جرد جرد. والحاجة. لا لا يشفى ويشفى. ال parrain برك الطفلة هي اللي تروح تخيره. على بالي على بالي. تكون مع امها، تكون مع امها. لا لا لا. لا انا ما نجيش. وحدها وحدها. ساهل انا خير. ها العرس جي يا خير العرس. محال. علاش ما تجيش الحاجة؟ محال ما نجيش خاطر ما خبرنيش من قبل. علاه ما تجيش؟ كان يخبرني من قبل. صح معليش راكم جيتو. نضرب حسابي. خاطر انا كي جابني قال لي يلاه نحوس. صح واش فيها راكي جيتي تحوسي و même temps فيها خطبه واش فيها؟ شوفي بنتي انا نقول لك حاجة، راكي متفاهمه انت وياه. parce que انا قلت له بلي بابا يسافر ما يقعدش هنا. على بالي راكم متفاهمين انت وياه. يلا انا كي جابني ترك بلا ما نفهم. صاي بنتي نجيك بصراحة. دروك انا كي بغا هو راه باغيك، انا ما عندي فاش جيت. لا هو راه قابل. انا جاو خطبوني من الاول على بالي هكا على جال سالم. اول حاجة راح يقبل الحاجة، راح يقبل، راح يقبل الحاجة. انا بهاد الحوايج كي راه متزوج وعنده ولاده خلا تخلق المشاكل يا بنتي. الله خير، الله كل واحد الله يرزقه من جهة. لا با انا نديرها زعما سكنه وحدها. شنو الهضرة سالم؟ نديرها سكنه وحدها. شوف معاهم فهمها. عندي سكنه بالعباس نديرها لها. وشنو appartement؟ appartement. ولا لا. ايوا. ولا لا. بابا ماما روحوا تشوفوا معايا. زعفتني سالم. سالم هذه l'appartement. لا لا. l'appartement انا ما نحبش بنتي تسكن في l'appartement. لازم فيلا وحدها. هذه غلقها الحاجة انايا. هذه غلقها. ما شاء الله. الله يزيد ان شاء الله، الله يزيدكم. بس زعما هو ما يقدرش يدير خدمة عندنا appartement F3. هذيك ال appartement الحاجة غير يبيعها. يدبر راسه. يبيعها يعاون بها روحه. وانا المراة هذه نتاعه الاولى هذه بنيها حدايا وعندها وليد، نقول لك صح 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 ما استغناش عليها. ما هو يتزوج عند بنتك انا تقعد عندي عروستي الاخرى بها بالولد. شوف سليم تفهم. يا قبل تقعد معايا. انت دركا راك ناقص ماديا. انا اللي شفتها بلي راك ناقص ماديا. ناقص باش ناقص بزاف. ناقص. انا بنتي نحبها ونموت عليها. ها يعني يخدم بها يعاوني بالك. يا حي. انا ن proposer لك حاجة سليم ولا راك معايا في الراحة. واه لا عندي. انا نعطي لك حتى لزوج ملاير. هاي زوج ملاير نعاونك بهم. نعاونك بهم باش انا قدام الرجال الاعمال تاوعي la famille انا لاباس الله يبارك لاباس. نعاونك بهم نديرو crédit bancaire تروح تخرج انت زوج ملاير تكتبهم على الحاج ولا على العجوز وبعدها هي يعاود يكتبهم على بنتي. والشروط كاع اللي كاينين راه عندك زوج ملاير انت. فهمت. تدير بهم امورك وتدير بهم كلش وتبقى بيني وبينك وبين والديك. هذا ما كان خويا. الدراهم تاع تملبه زوج ملاير. زوج ملاير. ولا ماك. تاوعك رزقك، حنا الشروط اللي ندومونديوهم راك انت يا معنا. c'est bon، فهمتك. خمم مليح. دوكا نروح نعاود نقول للطفل راني هضرت معاه ونشدو، قال لي عندي شوية دريمات ومنايا ومنايا، الفرحة وصوره. هذا ما كان. دقيقة دوك نولي. سيري ولا ما ندخل فيه، وقع على خير. واللي وراك باقي. وقع على خير. باغي تمشي تهنى، صايب نخرج برا مفروض. والله ما تخلص، والله ما تخلق روحك حسن. لا هذوك انا جيت ناخذ رايكم وبغينا ماشي. باش تاخذ رايي يا صاحبي؟ واش بدل البطاقة؟ صح ما تبيش تفهم. ما نفهمش. خلاص خلاص روحك، وانا ما تخلص روحك. ما ندخلوش، ما ندخلوش. باش لا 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 خويا يدوروا عليك يا صاحبي. شكون يدور عليا؟ هذا اللي قال لي. الله يخسرها عليك. جوج ملايين بغا نطلق جملة مشكل. جوج ملايين نديهم والله لا نطلقها لهم. وولدك؟ طلقها هذه. كيعطوني جوج ملايين. لا نعيط نعيط. لا سيدي ما تعيط. لا ما تعيط. لا لا بالها. لا بالها. لا بالها. لا بالها وزيفتك منين جيت؟ ماشي زعما قلت لها واحد الخطرة هكا، قالت لي نط راسك مثلا. لا ما تعيطلهاش، ما تخلينيش نهضر معاها. هيا خاطر لا نهضر دوك نهبل. قلبي يطلع على الناس. ها؟ سعيد ولدي قلبي يطلع. خلاص دوك يجي انا. ثاني خلق روحك بلاصتك. والله لا. ثاني ولا خليني. صح. على بالك. ودوك توصلني الدار ضروري. دوك نمشيو كبدلنا الكار. هيا دوك نعيط. دوك نعيط. احمد. سليم راهو خايف على ماليه وراهو غير يسايس فيهم، بصح هو اصلا ما على بالوش بلي رانا موجدين امام وراهو يستنى غير في الوقت المناسب باش يدخل يفتح. هذا ثاني شكون هذا؟ الجارديني واقف، شوف شكون. والقاطو سالم. Bien sûr. هذه كاميرا مخفية. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شيخ تفضل. بخير شيخ، تفضل. كيف مرحبا بك الحاج. الحاج انا الحاج جبت الشيخ الامام. الا راك حاب باش نديرو الفاتحة، الا حبيت انت ولا انا بعد ما نجمش ندخل في هذه اللحظات يا احمد خويا. ديروا الفاتحة بيناتكم. ديروا الحبة بيناتكم كي راهم متقابلين هما يدبروا رسالة. احنا ماذا بينا انت تقبل له خير. لا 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 ولا الحاجة. ما ندخلش في هذا. يما قابله سالم. يا قابله الحاجة. صاري مشكل الحاج. يا كولي الكاطو يما كولي، هاي بقلاوه بنينه وقصة. ما كان مشكل زعما. وهذا السيد متزوج وعنده ولد ويسكنوا معايا، وهو دروك راه يقول لك ندي هادي ونقعد هنا. هو عنده appartement في بن عباس، انا عندي appartement في بن عباس، فهو لك يا ولدي ما يقبلوش، وهو دبر لي صار. انا هادشي يا ولدي الحاج خويا ما نجمش نصبي، ما نجمش. لكن يا الحاج شرع بحال الربعه. والحاج راه بخير عليه وان شاء الله يقدر يعاون ويساهم ولا خير. ابدا فتح شيخنا. نقدروا نتكلوا على ربي ونفتحوا الى راكم قابلين على يا رب قابلين. خلاص تفاهمنا. سالم قابل. قابلين بعضهم. انا هادشي سالم قابل. خلاص ما نتكلوا على ربي. قابل غير نقولوا والو صافي. لا؟ نقولوا غير والو. انا نقول شو ما نكذبش. الحاج انت وشنو هو المشكل اللي ما خلاكش انك تقبلي انه يتزوج مع هذه؟ خاطر هو لو كان فهمني من الاول ما نجيش كاع من الدار على بالك، خاطر ما نبغيش ندري على وليات، نحب على وليدك الحاجة. واش لا والله غير ولدي وعلى الراس والعين، ما نحبش انا يهضر مرته. صح. ما نبغيش يغضب. لكن نشرع الحاجة. نقول لها انا الاربعة بصراحة. هو صح دار غلطه. انت كنت تخبر الوالدين تاعك كيف؟ هاي عنده كان يخبرنا تعرف على الفيسبوك. لا. على الاقل يكونوا على بالهم، على الاقل يكونوا على بالهم. علاش الحاجة هو ما قالكمش كامل؟ شيخنا والله ما قالها لي. شيخنا بلا ما تدخل في التفاصيل نبدا بالفاتحة ان شاء الله. نفتحوا وخلاص نتكلوا على الله. لا قبل ما نفتحوا، قبل ما نفتحوا. والدين سليم ما خلعوهمش الدراهم، إمالا حبينا نسيو معاهم طريقة واحدة أخرى. حبيت تقول على العمرة اللي موجودة لنا هي والحاج. على العمرة أنا اللي موجد لكم عمرة في زوج. خلي دوك هو يفهم. ونزوج سليم. كي تفتحوا عندي عمرة ليك وليه. لا حبيبي. حجة مشيت لحجة. حجة. لا حجة لا عمرة. العمرة من عندي والحجة من عنده. بصح لا حجة لا عمرة، تعرفوا علاه؟ خاطر تما دريت على مرة يتمت لها ولدها، صافي؟ ما يتمولهاش، رانا هنا. لا والله يتمولها. شوف انا نقولها لكم directement، انت عزيزه عليا وبا عزيز عليا و jamais نسمح فيكم، وهذه داروها لكم كاميرا مخفية. تفضل سايب. ما نجمت والله. انا غادي حاجة وغادي حاجة والله ما قدرت نرجع. وقلت انا قلت لها بصح جات ما بانتش الحاجة، ماشي باينة ماشي باينة ماشي باينة ماشي باينة. والله ماشي باينة. السياسة السياسة بصح لا ضحك لا العادية. يا بارك الله فيك، الله يحفظكم. الحج والحاج اسمها الحجة نحينا وحده، زعما نحينا وحده واعرة يجيب الامام نقول لك بلي عقد يعني. الله يبارك عليكم يا ناس تلمسان، ما طمعوا لا في زوج ملاير لا في العمرة ولا في الحج. والديك يا سليم ما حبولكش الخسارة على خاطرش انت عزيز عليهم بزاف. انا نقول لكم تلاقاو غدوه ان شاء الله في حصة واحدة اخرى، في مقلب واحد اخر ومع عريس واحد اخر. نقول لكم صحة سحوركم وسلام. شوف شروق تبقى مشروقة على طول حياتها كي الشمس من تشرق إن شاء الله يا ربي. ويدخل عليكم رمضان بالصحة والهنا والبركة والصحة والزيادة من العمارة والثمارة. صح رمضانكم وصح فطوركم، والله يستركم ويحفظكم. الشروق، تحية الشروق. كاميرا مخفية هايلة، الله يشد لي فيكم إن شاء الله. بارك الله فيكم. انا بدك تصور هذاك يجوا، انا ما نديرو تصور. ها الهضرة، هاد بلاصة تاع سيلفي مصطفى. روح. هادو تاع فيسبوك غادي partager دروك. ديما فيسبوك ادي maxi تاع اوريدو واستفاد من الرصيد مضاعف والانترنت باطل. برومو رمضان الفيسبوك باطل، صالح في تعبئة 1000 و2000 دينار. 5000 j'aime. راك مريض صاحبي، راك مع مصطفى. زيدني واحدة ثانية. اوريدو ديما معكم. دنيا حلوة كي سكور، دنيا حلوة كي سكور. دنيا حلوة كي سكور. سكور حلاوة الدنيا، والآن اكتشفوا التشكيلة الجديدة لسكور سيفيتال. وش راكي؟ جربتي اريال جل مركز الجديد؟ لا، على خاطر جل اقتصادي بالنسبة ليا. اروح نشوفوا تحدي قرعه واحدة، قرعه ديال الجل مخفف مع قرعه ديال اريال، شكون فيهم راح يغسل اكثر؟ وشنو هذا؟ الجل مخفف خلاص، لكن قرعه نتاع اريال مازالها ما خلصتش. قرعه واحدة نتاع اريال المركز راح تبقى مده مساوية لقرعه ونص تاع السائل المخفف. اريال ينظف كمية ملابس اكبر وبنظافه احسن. راهو اقتصادي، راني رايحة نبدل. اريال احسن جل ينحي لنا البقع في غسله واحدة. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور حلاوة الدنيا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية أوريدو. أوريدو ديما معكم.